قررنا، ربما نعلن عليها اجتماع مجلس الوزراء المقبل، على اساس نرفع قيمة المنحة نتاع البطاله. هذا scoop. ان شاء الله. احنا المهم صونة كرامة الشاب الجزائري وما يخلي حتى واحد يستعملوه سياسويا.